في قول الله تبارك وتعالى: ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء. وهذه الآية الكريمة جاءت في سورة البقرة، وظاهر من اللقاء أن الدرس سيكون لقاء فقهيا، والفقه قد يحتاج إلى مزيد إيضاح. وهناك خطبة بضم الخاء، وهناك خطبة بكسر الخاء. فالخطبة بضم الخاء هي الكلم الذي يقال سواء عند النكاح أو في الجمعة، هذا كله يسمى خطبة، أو في العيدين أو في غيرهما. وأما الخطبة فهو طلب الرجل المرأة لنفسه أو لغيره، هذا يسمى خطبة. واضح؟ هذه الآية جاءت بعد قول الله عز وجل: والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا، فيتتحدث عن عدة المرأة بعد وفاة زوجها. وعدة المرأة بعد وفاة زوجها الآية الأولى 4 أشهر و10، وقد شرحنا هذه الآية العام الماضي. الآن نشرح ما بعدها: ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم. الكلم ينقسم إلى قسمين. كم قسم؟ تصريح وتعريض. تصريح وتعريض. التصريح أن تقول الأمر واضحا، والتعريض يفهم المقصود لكنك لم تصرح به ولا يلزمك، لم تصرح به ولا يلزمك. واضح الآن؟ المرأة إذا توفي عنها زوجها أو كانت مطلقة طلاقا بائنا بينونة كبرى، فلما نقول متوفى عنها زوجها فلا سبيل أن ترجع إليه لأنه ميت، ولما نقول بينونة كبرى فلا سبيل أن ترجع إلى الذي طلقها حتى تنكح زوجا غيره. إذن هذا الزوج لا يستطيع الوصول إليها إما لوفاته وإما لأنه طلق بينونة كبرى. واضح الآن؟ واضح؟ المرأة حالها عند الخطبة، المرأة حالها عند الخطبة ينقسم إلى 3 أقسام. كم قسم؟ 3 أقسام. أن تكون المرأة غير ذات زوج وليست في عدة، فهذه تخطب تصريحا ولا حرج. واضح الآن؟ الحالة الثانية وهي على الضد: أن تكون المرأة ذات زوج، متزوجة، أو أنها مطلقة طلاق رجعي، يعني طلقها زوجها طلقة أو طلقتين وهي في العدة، فهي ما زالت في عصمته، فهذه لا يجوز بحال خطبتها، لا تصريحا ولا تعريضا. بقينا في حالة أخرى وهي أن تكون المرأة في عدة وفاة أو في عدة بينونة كبرى، فهذه تخطب أو تعريضا لا تصريحا، تعريضا لا تصريحا، وهو مقصود الآية. قال الله: ولا جناح عليكم، يعني ولا إثم عليكم، ولا جناح عليكم، لا حرج كما يقول الشيخ، ولا جناح عليكم فيما عرضتم، غير صرحتم، فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم، سترتم أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن. الإنسان في أشياء ما يصبر الإنسان إلا يقولها، ما يقدر. حتى أنت أحيانا توصي ابنك بشيء وتخبره، هو ابنك ببراءته يقول: فقط فلان أخبره، هذا زميلي ما أقدر أخفي عنه. هذا كما موجود في الصغار موجود في الكبار، نفس بشرية، والله عز وجل لا يكلف النفس البشرية فوق طاقتها. فلما يكون الإنسان يعلم أن فلانة تصلح له، صرف النظر لماذا تصلح له، لا ندخل في أمور الناس، لكن الله هو يعلم بماذا يحتاج، فهو يعلم أن فلانة مات عنها زوجها، الآن زوجها مات، وهو يعلم أن فلانة من الناس، امرأة من الناس تصلح له لأشياء عدة هو يراها في نفسه، ويخشى أن العدة تنتهي فيأتي أحد من الناس فيتزوجها وهي لا تدري أنه يريدها، ويغلب على ظنه أن لو علمت أنه يريدها لوافقت عليه، لكنها لا تدري، فجاء رجل آخر غيره فخطبها. واضح؟ فيبقى هذا في النفس. فحرمة الزوج الأول تمنعه شرعا أن يصرح بالخطبة، وما في نفسه من الضعف
وحب الوصول للشيء الذي علمه الله منا، أذن الله له أن يعرض لا أن يسرع. كيف يعرض؟ يأتي يقول، يمر مثلا يكلمها: إنك لصالحة، ما شاء الله على صلاتك. هي تفهم أن الرجل معجب بصلاتها، قد يرتقي أكثر فيقول: إنك لجميلة، أو يقول: والله إن مثلك لا يتركه الرجال، إن مثلك لا يتركها الرجال. هذا كله ماذا؟ تعريض. وقد كانت هناك امرأة اسمها سكينة الظاهر، فجاء رجل من آل البيت اسمه محمد بن علي كنيته أبو جعفر، فجاءها بعد أن مات زوجها وقال لها: إنك تعلمين أنني من قرابتي من النبي صلى الله عليه وسلم، وأنني في قومي وقدمي في الإسلام، وأنا آل البيت الذين ها هنا في هذه البلدة أنا سيدهم. فقالت له: عجبا لك، أتخطبني وأنا في العدة وأنت يؤخذ عنك، يعني يقتدى بك؟ قال: أو قد فعلت، يعني ما خطبتك. ثم احتج عليها، قال: إن النبي صلى الله عليه وسلم لما مات أبو سلمة وأم سلمة في العدة ذكر لها صلى الله عليه وسلم مقامه وعلو كعبه عند ربه، وكان هذا من باب التعريف ولا يعد تصريحا. فهذا من معاني قول الله: ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن. ولكن هذه لكن استدراك تدل على أن شيئا محذوف. المحذوف هو علم الله أنكم ستذكرونهن فاذكروهن، ولكن إذا ذكرتهن، إذا أخبرتهن، ولكن لا تواعدوهن سرا. هذه سرة، مفردة سرة، أتعبت العلماء فالله عنا وعنهم والكبار قبلنا يعني، فكل رأى فيها رأي. قال ابن جرير وهو إمام المفسرين، قال: سرا هنا بمعنى الزنا، ومعنى الآية عنده: لا يقع منك زنا بها على أنك تعدها بعد العدة أنك تتزوجها. طبعا اختيار ابن جرير هنا حكمته اللغة، لأن السر في لغة العرب يطلق على الزنا، ما في زنا علني، فيطلق على الزنا. ويؤيده قول الأعشى يقول: فإن سرها حرام عليك فانكحا أو تأبدا. والأعشى شاعر عربي فصيح يؤخذ عنه اللغة، فهو احتج بلغة العرب. هذا كلام من؟ ابن جرير. قال آخرون: إن سرا هنا، هذا قول الشافعي، سرا هنا بمعنى الجماع، ليس بمعنى الزنا، بمعنى الجماع. والمعنى عند الشافعي يعني أنت قل لها أي كلمات تعريف: إنك لصالحة، إن مثلك لا يترك، إنك، لكن لا تذكر قدرتك على الجماع، لأن ذكر القدرة على الجماع عند غير الزوجة فحش لا يليق. هذا قول من؟ الشافعي. قال آخرون: سرا يعني نكاح، سرا بمعنى النكاح، يعني لا تواعدها سرا أنك ستتزوجها، تواعدها النكاح وعدا قاطعا، اكتفي بالتعريف. هذا كم رأي الآن؟ 3. والذي أراه والعلم عند الله أن سرا هي سرا، بمعنى أنه لا يكون بينكما كلام مستتر، وعد مستتر. سرا هي ضد الجهر، على ما هي عليه. القرآن لا يأتي إلى غرائب اللغة في قضايا فقهية يريد أن يبينها للناس، ليست هذه طريقة القرآن. ولكن لا تواعدوهن سرا، أي لا تأتون أنت وهي مستتران فتتفقان على الزواج وأنتما أمام الناس تظهران أنكما تعرضان له، ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ثم قال الله: ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، يعني اكتفي بالتعريف ولا يكون هناك عقد ولا عزيمة عليه. ما معنى حتى يبلغ الكتاب أجله؟ أجيبوا: حتى تنقضي العدة، إذا انتهت العدة وأنت بقيت على رأيك وهي موافقة فيبارك الله. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه واعلموا أن الله غفور حليم. غفور حليم يدل على أن الله عز وجل يتجاوز عن عباده كثيرا، وهذا لا يحتاج إلى دليل. واضح الآن؟ تأتي مسألة، احنا قلنا فقه، ما المسألة؟
لو قدر أنه تزوجها وهي في العدة، أنا الآن أسألكم لو تزوجها في العدة خالف أو وافق كلام الله؟ خالف. ما دام خالف فالنكاح فاسد. ما دام النكاح فاسد لا بد من التفريق، يسمى فسخ، يسمى فسخ. يسمى ماذا؟ فسخ. قالوا، ذكره ابن المبارك عن مسروق عن أمير المؤمنين عمر رضي الله عنه وأرضاه أن امرأة من قريش تزوجها رجل من ثقيف وهي في العدة، فبلغ ذلك عمر فعاقبهما وفرق بينهما وجعل الصداقة في بيت المال. إلى الآن الأمور طيبة من عمر. وجعل الصداقة في بيت المال. ماذا فعل؟ عاقبهما، فرق بينهما، جعل الصداق في بيت المال، وقال لا يتزوجها هذا الرجل أبد الدهر. أخذها من باب من تعجل شيئا قبل أوانه عوقب بحرمانه. من تعجل بشيء قبل أوانه عوقب بحرمانه، مثل وارث فيقتل مورثه فلا يرث. واضح الآن؟ واضح؟ أخذها أمير المؤمنين رضي الله عنه وأرضاه من هذا الباب. بلغ هذا القول كما قيل علي بن أبي طالب رضي الله عنه، علي بن أبي طالب رضي الله عنه، فقال علي: إنما ترد الجهالات إلى السنة، إنما ترد الجهالات إلى السنة، يعني الشيء المجهول يرد إلى السنة. قيل له: فما تقول أنت فيها يعني يا علي؟ قال: يرحم الله أمير المؤمنين، ما للصداق وما لبيت المال، الصداق لها بما استحل من فرجها، والصداق لها بما استحل منها. واضح؟ ويفرق بينهما ولا يجلدان، وتعتد وتكمل عدتها من الأول، ثم تعتد من الثاني، فإذا انقضت عدتها إن شاء أن يخطبها خطبها فهو واحد من الخطاب. فيروى أن أمير المؤمنين عمر أمر مناديا أن ينادي أن ترد الجهالات إلى السنة. هذا القول أخذ به بعض العلماء، مالك وأحمد نعم رحمة الله تعالى عليهما، يقولان بقول عمر الأول، والشافعي وأبو حنيفة يلجأان إلى قول أمير المؤمنين علي بن أبي طالب رضي الله عنه. والمسألة حتى في أتباع المذاهب يعني لهم خلاف طويل، لكنني أنا في برنامج تلفازي أجمل لك ما يمكن أن يقال حول القضية. قال الله عز وجل: ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا ولا تعزموا عقدة الكتاب حتى يبلغ ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله. الآن نخرج قليلا نعود إلى عمر رضي الله عنه وارضاه. قديما كانوا إذا أراد أحد أن يتزوج يأخذ رجل آخر معه حتى لو كان هو وهذا يذهب إلى أولياء المرأة ويخطب المرأة له. أنا أريد أسمع منكم جوابا يعني يريحني. يخطب المرأة له، واضح الآن، بصرف النظر عن من هو هذا، يعني هو لا يتكلم بنفسه، يذهب غيره. فالنبي عليه الصلاة والسلام لما خطب خديجة من ذهب معه؟ أبو طالب، وأخذ يثني على النبي عليه الصلاة والسلام حتى يرغب أولياء فيه. هذه طريقتهم، هذه تسمى خطبة طلب، خطبة نكاح، ليست خطبة النكاح التي عند العقد الشرعية المعروفة، لا، نتكلم الآن عن الطلب. كل الناس لهم طريقة، واضح الآن، لكن أتكلم عن العرب أول. زين. عمر رضي الله عنه وأرضاه يقول إن هذه الخطبة لتذهب مع رجل يعني عقبة كؤود، يعني صعبة علي. أنا أسألكم الآن لماذا صعبة على عمر؟ أنت قلت كلام قبل قليل، وش قلت؟ لازم يقول الحق. ما شاء الله عليك. هو المقصود أنت الآن لو ذهبت مع أحد، مثلا الشيخ سعيد إمام المسجد، وجاء أحد المصلين قال: يا شيخ سعيد أنا بخطب بنت جارنا فلان، أريدك أن تذهب معي وأن تتولى خطبتها.
الشيخ سعيد سيقع في حرج، لأنه لن تصبح خطبة حتى يقول مدحا في الخاطب. ماذا سيقول؟ لابد أن يقول فيه أشياء حتى لو لم تكن فيه، حتى لو زادها قليلا، لكن لا يستطيع أن يقول كل شيء. فعمر من أين يأتي؟ عمر عرف بورعه، فلما يأتيه أحد من الناس ويقول له يا أمير المؤمنين أو يا صاحب رسول الله اذهب معي، هو الآن ماذا سيقول؟ ما دام قبلت أن تذهب معه لابد أن تمدحه، وإلا ليس هناك داعي أن تذهب معه. فأنت إذا ذهبت مع أحد من قرابتك، من أبناء عمومتك، من جيرانك، وهو قدمك لتتكلم عنه، فأنت ماذا تريد أن تقول؟ فلان ما عنده عمل؟ لا تستطيع تقول. ستقول كلمات ترغبهم فيه، لابد أن تقول كلمات ترغبهم فيه. فكلما كان الإنسان عظيم الورع، وكلكم كذلك إن شاء الله، تصبح هذه الخطبة صعبة عليه جدا، سينتقي كلمات يحاول ألا يكذب فيها. واضح؟ والموفق من وفقه الله. قال الله ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء. الشافعي رحمه الله في مذهبه قال إن القذف إذا كان تعريضا لا يقام الحد على من قذف، أخذها من الآية، قال ما دام التعريض ما في جناح في النكاح في خطبة المرأة في العدة فكذلك القذف. ولكن الجمهور خالفه، والحق مع الجمهور، لأن هذه المسألة غير المسألة هذه. فهذه المسألة جاء الدين بالحفظ على الأعراض، فلو سمحنا للناس أن يقذفوا بعضهم بعضا تعريضا لضاعت أعراض الناس. فالشافعي على فطنته في هذه أخطأ، ويأبى الله إلا أن يظهر الضعف في عباده أيا كانوا. عاملنا الله وإياكم بعفوه. صلى الله على محمد وآله، والحمد لله رب العالمين.